خطوتكم نبض، بالماي بالجو بالارض، بالطول صحنا والعرض. هلا والف هلا يا خير عالقاع انتشر، سوار انتم لو مطر، والله حيرتوا البشر، عجيب كربلاء. العلم الايراني ممنوع يرفع بالزيارة الاربعينيه، وتدرون منو صاحب هذا القرار؟ اي، بالعراق ما يقبلون. لا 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 لا، ممنوع ممنوع. ترى الامام الحسين عليه السلام مو الك ولا الي، الحسين لكل البشر، وانت جاي تفرض حدودك على طريق ما يعرف الحدود. هذا طريق الحسين، طريق الدمعة، طريق المحبة والتسامح والاخلاص، مو طريق الكراهية. بالمهرجانات، بالمباريات، بالمؤتمرات اللي اقيمت على ارض العراق رفعت اعلام هواي دول، ليش ما حد اعترض؟ ليش بس بالاربعينيه تظهر هاي الاصوات النشاز؟ حجي، ترى الحسين ما سال جد رسول الله عن جنسية سلمان الفارسي، ولا قال جون انت اسود. الحسين ما شاف غير القلوب، القلوب اللي نصرته ونصرت جده، وهو بالتالي ما رفع علم اسرائيل ولا كفر، هو رفع علم بلده اللي اجى منه يمشي وقطع مئات الكيلومترات حتى يشارك بذكرى اكبر ثورة انسانيه بالتاريخ. الاربعينيه تجمع ما تفرق، واللي يحاول يزرع الفتنة بارض الحسين هو هذا الغريب الحقيقي عن كربلاء.